يا أهل الجنوب المطر والجو ما شاء الله يزيد في الروح والخطر يداويها ما باقي إلا نجيب الربع وانت اللي صاب الديار الجنوبية وداعيها صاب الديار الجنوبية وداعيها المؤتمر اللي عزوم للخلط شله يمشي بضلعانها يمشي بواديها بدعي علي وادري انه يسجل حل صميد عمه ولا الدعوة وتاليها صميد عمه ولا الدعوة وتاليها الخاوي اهل الوفا والسيف والسله احرار قامين على العليا مباديها من السواهم توكل والغلق اللي بين الرجال الوفيه يا مخاويها روحك ومزوح والدعوة ترى فله ما دامت قلوبنا تفرح بغاليها ما حين من اللي ندور لطرف الزلة اللي ظهر حسنها في مبالغ خفيها اللي ظهر حسنها في مبالغ خفيها صادق الكوف ولا ذال نبيله لا نعترضها ولا نتعب لساميها والصدر والبر حبه فيني يجبله وحبها حب نجد المسك فيها وحبها حب نجد المسك فيها الرب وسط الخلا وضيق بالفله حتى لو اني بكم مليون شاريها وليغذى الباب وادن يبري العله بالعزبه اللي من الغلي مقضيها بمالة الحين وسمر وفي الظل قامت هواجيسي تجيني وحقيها شفت ضو السمر ثم بحر دلها ابو سعيد الشقر دي دام راعيها ابو سعيد الشقر دي دام راعيها من قالها ما يجي يكون في عله خاطر مسويها وضاق بصيد وشفناه فصلى بدواهم مرنون ما خاب قانيها بدواهم مرنون ما خاب قانيها سبعه وسته ولا شفنا فاخله يا حيها حي قانيها وطريها لو يترك الشمري في لهجته لله ماني بتاريك لها ما دمت هاويها تصميم محمد عامر فرخان لو الصيد مبعد دوم تصلى واهل الملاجيك ما خابت مراميها اما سعد اهلي يوم صيدك تشل صوب النشامى عسى ربي يهنيها يا حي ذا الطاري ويا حي ذا الطله واسمع معاني القصيد بضبط قافيها واسمع معاني القصيد بضبط قافيها